السلام عليكم. هذه الدخلة تاع بلدية بابور. واش حاب نقول لكم خوتي، راح نعت لكم ال tapis اللي كاين مقاول خدمو، تخدم في le 14 juillet 2019. هو مخالفي، ها هاو ال tapis تاعك، ها هاو ال tapis، ها راك تشوف فيه هذاك الحبس ويستنى فيك، والله غادي تتنحاو كاع. بالعقل بالعقل برك، اللي راهم شادين بلدية تاع بابور بالعقل. العيد ونتفاهموا كما قالها سيد احمد، العيد ونتفاهموا. ها ال tapis تاعك مخالفي، ها راك تشوف فيه تسرقوا، والله غتسلكوها. ال tapis تاع مخالفي، ها تشوفوا فيه ال tapis تاع مخالفي، ال tapis تاع مخالفي، ها ال tapis تاع مخالفي، ال tapis تاع مخالفي، ها راكم تشوفوا ال tapis تاع مخالفي، ها هو، ها ال tapis تاع مخالفي، ها جا عاود ال morceau، عاود ال morceau هذا، وشوف، ها شوف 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 شوف، هاي راح تتنحى كامل حتى لهنا. شوف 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 ال tapis تاع مخالفي، شوف هذا tapis، هذا tapis، امانك. هو التليفون تلاح. ال tapis، ال tapis تاع مخالفي. هذا هو ال tapis تاع مخالفي.